بسم الله الرحمن الرحيم. السلام على ولي الله وحبيبه. السلام على خليل الله ونجيبه. السلام على صفي الله وابن صفيه. السلام على الحسين المظلوم الشهيد. السلام على أسير الكرباء وقتيل الأبرار. اللهم إني أشهد أنه وليك وابن وليك وصفيك وابن صفيك الفائز بكرامتك. أكرمته بالشهادة وحبوته بالسعادة واجتبيته بطيب البلاد وجعلته سيدا من السعادة وقائدا من القادة وضائدا من الضادة. وآتيته مواريث الأنبياء وجعلته حجة على خلقك من الأوصياء. فأعذر في الدعاء ومنح النصح وبذل مهجته فيك ليستنقذ عبادك من الجهالة وحيرة الضلالة. وقد تبازر عليهم من قرته الدنيا وباع حده بالأرذل الأدنى وشرى آخرته بالثمن الأوكاس. وتغطرس وتردى في هواه وأسخط نبيك وأتى من عبادك أهل الشقاق والنفاق وحملة الأوزار المستوجبين النار. فجاهدهم فيك صابرا محتسبا حتى سفك في طاعتك طاعتك دمه واستفك
الصبيح حريم اللهم فلعنهم لعنا وبيلا وعذبهم عذابا أليم. السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن سيد الأوصياء، أشهد أنك أمين الله وابن أمينه، عشت سعيدا ومضيت حميدا ومت فقيدا مظلوما شهيدا، وأشهد أن الله منجز ما وعدك ومهلك من خذلك ومعذب من قتلك، وأشهد أنك وفيت بعهد الله وجاهدت في سبيله حتى أتاك اليقين. فلعن الله من قتله ولعن الله من ظلمه ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. اللهم إني أشهدك أني ولي لمن والاه وعدو لمن عاداه بأبي أنت وأمي يا ابن رسول الله. أشهد أنك كنت نورا في الأسلاب الشامخة والأرحام المطهرة، لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها ولم تلبسك المظلمات من ثيابها، وأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المسلمين ومعقل المؤمنين، وأشهد أنك الإمام البر التقي الرضي الزكي الهادي المهدي، وأشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وأعلام الهدى والغرة الوثقى والهجة على أهل الدنيا، وأشهد أني بكم مؤمن وبإيابكم موقن بشرائع ديني وخواتيم عملي، وقلبي لقلبكم سل
وأمري لأمركم متبع ونصرتي لكم معدة حتى يأذن الله لكم فمعكم لا مع عدوكم صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وأجسادكم وشاهدكم وغائبكم وظاهركم وباطنكم آمين رب